Soyez les bienvenus sur ma chaîne YouTube Apprendre facilement le français dans une nouvelle vidéo. الدرس ديالنا اليوم في اللغة الفرنسية متعلق بلي كومبليمون سيركونستانسيال. بالفرنسية كنقولوا لي كومبليمون سيركونستانسيال. هاد لو مو كلمة كومبليمون كتعني مكمل، جاية من الفعل كومبليتي أكمل وكمل. لي سيركونستانسيال كتعني ظرفية، يعني جاية من لي سيركونستانس اللي كتعني الظروف. لي كومبليمون سيركونستانسيال المكملات الظرفية. شنو هو هذا الكومبليمون سيركونستانسيال؟ باللغة الفرنسية كنقولوا لو كومبليمون سيركونستانسيال précise les circonstances dans lesquelles se déroule l'action. Je répète, elle précise les circonstances dans lesquelles se déroule l'action. باللغة العربية كنقولوا هاد المكملات الظرفية أو المكمل الظرفي يحدد لي الظروف اللي مر فيها الفعل أو لا وقع فيها الحدث. كاين بزاف نتاع لي كومبليمون سيركونستانسيال في اللغة الفرنسية كيف ما في لغات أخرى، ولكن حنا غادي نقتصروا فقط على ثلاثة نتاع الأنواع لي كومبليمون سيركونستانسيال حيت هما الأكثر استعمالا، واللي هما le complément circonstanciel de temps, le complément circonstanciel de lieu et le complément circonstanciel de manière. هاد complément circonstanciel de lieu, de temps et de manière كتجينا طويلة شي شوية في الكتاب، ولهذا كنديروا لها لابغيفياسيون. كناخذوا الحرف الاول تاع الكلمه الاولى كومبليمون سي، وكناخذوا سيركونستانسيال سي، وكناخذوا طون ولا ليو ولا مانيير، يعني كناخذوا ال ولا تي ولا ام، وهكذا كنديروا الاختصار ديالها في عوض ما نكتبوا الاسم كامل سي سي تي، سي سي ان، سي سي ال. نبدا معكم بلو بروميير كومبليمون اللي هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون، يعني هو اللي كيحدد لي الزمن اللي وقع فيه الفعل. نعطيكم مثال: خديجة va à l'école chaque jour. خديجة va à l'école chaque jour، يعني خديجة كتمشي للمدرسة كل يوم. هنا لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون هو chaque jour. باش نتاكد كنسول جو بوز لا كيستيون، كنسول باش كنسول بالاكسبرسيون كون، متى، امتى مشات للمدرسه. جو بوز لا كيستيون كنقول خديجه فا ا ليكول كون. الجواب هو خديجه فا ا ليكول شاك جور. نمشيو لو دوزيام كومبليمون اللي هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو، يعني اللي كيحدد لي المكان اللي وقع فيه الفعل او لا الحدث. نعطيكم مثال حتى هو: فاطمة الزهراء est restée à la maison. فاطمة الزهراء est restée à la maison. à la maison هنا هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. باش نتأكد كنطرح السؤال باش بالاكسبرسيون او اللي كتعني أين، فين. Alors je pose la question: فاطمة الزهراء est restée où? La réponse: فاطمة الزهراء est restée à la maison. نمشي معكم دابا لو troisième complément circonstanciel اللي هو لو complément circonstanciel de manière. وشنو هي لا مانيير؟ لا مانيير هي الطريقة باش دار الفعل، الحالة ولا الطريقة باش دار الفعل. نعطيكم مثال: La maman berçait tendrement son bébé. La maman berçait tendrement son bébé. بالعربية الأم كتنعس ولدها بحنان، حنان. tendrement جاية من tendresse اللي هي الحنان، لا tendresse. هنا باش نتأكد كنسول جو بوز لا كيستيون. باش كنسول في لا مانيير كنسول ب كومون، كيفاش، كيفاش دار الفعل. جو بوز لا كيستيون: comment la maman berçait son bébé.
La réponse, la maman berçait tendrement son bébé. بحنان. ضروري خاصنا نعرفوا واحد المعلومه على لي كومبليمون سيركونستانسيال. لي كومبليمون سيركونستانسيال واخا نديبلاسيوهم في لا فراز واخا نسوبريميوهم من لا فراز المعنى ديال الجمله كيبقى هو يعني نشدو لو كومبليمون سيركونستانسيال نديروه في اول الجمله في وسط الجمله في اخر الجمله اولا نحيدوه كاع من الجمله كيبقى لو سونس كوريكت. مثلا احتفظوا غير بالمثال اخر مثال عطيناه على لو كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير لا مامون بيرسي تندرومون سون بيبي. تندرومون اللي هي لو كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير جايه في وسط الجمله وسط الجمله والمعنى صحيح. الوغ انا غادي نهزها تندرومون نديرها في الاول وغادي نقول تندرومون لا مامون بيرسي سون بيبي. بحنان تنعس الام ولدها. الجمله صحيحه. غادي ناخذ هاد تندرومون عاود نرجعها في اخر الجمله وغادي نقول لا مامون بيرسي سون بيبي تندرومون. الام كتنعس ولدها بحنان. بقات الجمله صحيحه. غادي نسوبريميها توتالمون غادي نحيدها من الجمله وغادي نقول لا مامون بيرسي سون بيبي. الام كتنعس ولدها. الجمله صحيح. والان غادي ندوزو نعرفو لا ناتور طبيعه نتاع لو كومبليمون سيركونستانسيال. شنو هما يعني الحالات اللي ممكن يجي فيهم لو كومبليمون سيركونستانسيال في لا فراز. غادي نبداو بالحاله الاولى واللي هي الكومبليمون سيركونستانسيال يقدر يجيني على هيئه ان جروب نومينال بالعربيه مجموعه اسميه. نعطيو مثال مثلا chaque soir je fais mes exercices. كل عشيه كندير التمارين تاعي ونجيزو تمارين. الوغ هاد chaque soir اللي هي كل مساء مجموعه اسميه في الجمله. دونك هنا جاني على شكل جروب نومينال. الحالة الثانية اللي ممكن يجيني فيها ان كومبليمون سيركونستانسيال هي ان جروب نومينال introduit par une préposition. بالعربية مجموعة اسمية مضافة مضافة par une préposition. préposition هي حرف جر في اللغة الفرنسية. في اللغة الفرنسية كاين بزاف د الحروف الجر لي préposition. مثلا عندنا dans عندنا par pour à accent مثلا وكاين بزاف etc. نعطيكم مثال. L'enfant joue dans la cour du jardin. الطفل يلعب في ساحة ولا في الحديقة. ساحة الحديقة. Dans هي préposition. La cour du jardin هي un groupe nominal في هاد الفراس introduit par une préposition. الحالة الثالثة اللي ممكن نلقى فيها un complément circonstanciel هي un pronom. يعني ممكن يجينا على هيئة ضمير un pronom. مثلا ملي كنقول j'y vais souvent. j'y vais souvent. أذهب إليه دائما. هنا كان y. هاد y هي ان برونوم ضمير كتعوض لي واحد المكان. دونك جاني لو كومبليمون سيركونستانسيال هنا على شكل برونوم. نزيدكم الحاله الرابعه اللي ممكن يجي عليها ان كومبليمون سيركونستانسيال يقدر يكون على شكل ادفيرب. بالعربيه هي ظرف. في اللغه الفرنسيه عندنا كلمات اللي ينتهيو بمون ام ان تي وكيكونوا لي زادفيرب ماشي كلشي، ولكن كاين كلمات اخرى اللي في الاصل ديالها هي دي زادفيرب بحال مثلا aujourd'hui او لا hier اليوم ولا البارح. بالنسبه للكلمات اللي فيهم مو بحال مثلا كلمات rapidement ولا كلمات doucement lentement. داكور نعطيكم امثله بحال مثلا j'écris doucement. انا كنكتب هي بشويه غير ببطء. نعطيكم مثال اخر je sors aujourd'hui. اليوم غادي نخرج او لا خارج اليوم. داكور je sors aujourd'hui. جاني هنا لو كومبليمون سيركونستانسيال
الهيئة الناظرة. والحالة الأخيرة اللي غادي نعطيها لكم اللي كيجي فيها لو كومبليمون سيركونستانسييل هي ممكن يجيني على شكل اون بروبوزيسيون. كنسطر على بروبوزيسيون حيت ماشي بريبوزيسيون. بروبوزيسيون المرادف ديالها هو فراز يعني جملة باش يكمل لي الجملة الأولى. نعطيكم مثال. Il passera me visiter quand il finit son travail. Il passera me visiter quand il finit son travail. La phrase الأولى هي il passera me visiter. غادي يجي يزورني. الجملة الثانية هي il finit son travail. ملي سالي خدمته. دونك هنايا ملي سالي خدمته. Il finit son travail quand il finit son travail. هي جملة كاملة جات باش تتمم لي الجملة الثانية سميناها une proposition. وصلنا لافان تاع لو كور ديال اليوم. نتمنى تكونوا خديتوا من داكشي اللي عجبكم وغادي نخلي لكم ان اكزرسيس ان بيتي اكزرسيس سور لا ديسكريبسيون دو لا شين في وصف القناة. نتمنى لكم تفاعلوا معايا في لي كومونتير. Bien sûr, je vous aime tous et je vous souhaite une excellente fin de journée. Merci, à la prochaine vidéo. Ciao.